هذا ماشي شيطان. هاي هاي واش راك يدير؟ طفي طفي. انت مالك؟ دير. لو كي دايرة الحاجة، انا قلت لك اطلع الفوق الاخر وانت جيت لهنا، انت شنو قاعد دير هنايا؟ نقطعه. وقاعد هنايا تكونيكتي ولا ما عرفتش تدير في التليفون ومخلي الموتور نايض. كنت نقطعه. مش بغيت تلعب الشيطان انت ولا كيف؟ ما بغاش يطفى، والله ما بغى يطفى الحاج. يا ودي كي ما بغاش يطفى، هو كيف راك تطفي فيه دروك وتقول لي ما بغاش يطفى؟ كانت حارنا هذه الاخرى، كانت حارنا. يا ودي انت يا كنت حارن وقاعد، ماشي هذه حارنه، انت اللي كنت حارن وقاعد يا ولدي. وانت هذا ما قطعت؟ ياه. هذا ما قطعت؟ او كان خاسر. شو اللي خاسر؟ واخا الموتور كان خاسر. يا خي هذا والله مريم السورديه مش بدينا فيه الاول يا ولدي. لا لا، كان خاسر. يا ويا مش بدينا فيه الاول كي كان خاسر يا ولدي. هذا جديد، هذا جديد، هذا جديد، هذا جديد. ها منشار الحاج انا في لا لا، شوف شوف، كان سمت يحمل الموتور. سمت لي. كان يحمل الموتور. سمت لي. الحاج الموتور، خلينا نهضر. سمت لي الموتور ما يحماش. الموتور انا قطعت به ومن بعد قعدت نريح. انت من قمت من قلت لي من تبغي تقطع خليه يحمى شوية، قلت انا مادام راني هنايا نخليه يحمى شوية ومن بعد نخدم الحاج. انا وين قلت لك اقطع؟ ياه. انا وين قلت لك اقطع؟ قلت لك قطع هنا الفوق. هو انت كيف جيت له؟ وفاني هذه الحاج نقطعها. وفاني يا هذه ودي كل نقطعها. قطعت الفوق خلينا من هذه. انا مش راني فاهم الحاج، خاطر تقول لي قطع هنايا، خاطر تقول لي قلع القصبة، خاطر تقول لي هود البحيرة الثانية، خاطر تقول لي سقي البطاطا، خاطر تقول لي الحاج انا والله ما راني حاسي كاع راني ندير معاك. انا ما الحاج ما راني حاسي معاك كاع راك انت الحاج راك تنسى وراك تلف وكاع الحاج. انا راني نتلف والله وننسى. تنسى وتلف. اللي الحاج انا راني ننسى ونتلف. شنو بغيت تكذب؟ الكذب كمل لك، الكذب كمل لك، ما شفت ما تكذب. الحاج انا عييت. شا عييت انت يا شا ما خدمت والو، شتا عييت قاعد هنايا داير لهنا راشق مرفق، قاعد مع ذاك التليفون تكونيكتي ولا مع باش دير ولا لهنا. قال لي واحد ذاك النهار، قال لي والله الا في وسط ال village، قال لي قاعد ذاك التليفون وراه، قال لي لا اللوط انت دخلت في اللوطو، قال لي والله لا هو اللي دخل في اللوطو واللوطو بريتيا، والله ما تدخلت فيه، ما هي دخلت فيك. لا حول ولا قوة الا بالله منك يا سيدي. انا قلت لك اطلع الفوق يا نعنوع، اطلع الفوق ووريت لك يا مس وقطعنا ولا مس وقطعنا بيه وقلعته من قدامك بالكرتون ولا وقلت لك اودي ها الزيت وين يجي وها l'essence وين يجي. صح جيت لهنا تخدم. واه. شحال راك من اللي جيت لهنا؟ هنا تحت. واه من جيت لهنا كذبت له صح. كملت. فطرت وهوت. فطرت قايسه بديت لهنا الوحدة؟ بالك الوحدة ونص ولا؟ الوحدة ونص ولا صح. باين نهضر معاك هكا تصالحني ليش شركة تاع l'essence ولا هذا شحال يرفد؟ هذا يرفد ربع. ربع تاع l'essence هذا ويشد فيه، يشد فيه بالك ساعة هكا ولا انت ولا تخدم ولا فيه. هيا ها ربع تاع الاخر ويرفد لك نص ربع تاع الزيت. هو باه تنوضه، باه راك تنوضه. نوضته كان فيه l'essence. ها؟ كان فيه. فيه l'essence عنده ما يلحقش ساعة فيه يكمل. تعاود تعمر. جيريكا راهي غادي قدام. وين راهي غادي قدام؟ جيريكا انا خليتها راهي غادي كيما حطيتها راهي غادي كي بها بالصعفه تاعها بالقرعة تاع الزيت تاعها. ياه. وانت يا مضاري قيسش تطلع على الداري. يعني نطلع الرابعة الخامسة. دروك شحال راهي؟ هي قريب 6. ياه. المغرب déjà بدا يأذن. تسمى انايا ضربك. اذا قل ما نوليش نعيط لك ولا نقول لك راك ثم نولي تخليني دائما نولي نجي كيما هكا على غفلة حتى نسيبك قاعد. كنت انا النهار الاول من نجي لا تليفون لا والو، نجي حتى نسيبك نخلط عليك نسيبك تخدم. نعيا حتى نعيا. اه هاي راك تعيا ريح ندبر واحد اخر يخدم. قلت لك من الصباح راني نخدم عييتها. هاودي قلت لي جيت على الوحدة وهي لا جغمه تاع l'essence ما كملتهاش. والله ما خدام بصح ربي 4 شطبات. ها بصح 4 شطبات. ها مالها الباين 4 شطبات. هاي هذا والله ما ياكلوا تقبوش تاع l'essence. هاودي لما تلعب الشيطان وتخاف ربي. تخدم على روحك تخلينا نتريقلو. ولا الا مش بغيت تخدم قول لي مش بغيت نخدم. دوك من تهضر معاه يدير روحو كاع يرخي كاع الجلد تاعو، تقول انت يا هذا ملايكة ما والو.